يا بسم الله، السلام عليكم، مساء الخير خوتي، صباح النور، اهلين خاوتي. كالعادة كل سمانة جديد بضاعة بقوة. راح ندير لكم فيديو live في الصفحة، تبعوا معنا، راهي دخلت سلعة ما شاء الله. السلام عليكم، اهلين، ان شاء الله راكم بخير خوتي. دخلتنا ربي يبارك روبا ما شاء الله، فيها بزاف les modèles روعة، ربي يبارك، فيها les motifs بزاف مع sac. voilà كاينه هذه ثاني تحفة ما شاء الله. Même les prix تاعهم ça va raisonnable، qualité قوة، ربي يبارك. سوما هذه تلبس 2 4 6، دوك نروحو ل 6 12، وعندنا من nouveau-né. Bon هذه روبا كامل 490 الف بال sac كيما راهي 490. هذو les modèles هنا اللي راح نعتمدهم كامل روعة، ربي يبارك، موديلات ما شاء الله. انا انواع واشكال خوتي، اسعار في المعقول. السلام، مرحبا بكم les clients تاعنا خاوتنا، كل ما نجيبو جديد نتوما الاولين نعطوكم صوت وصوره. الله يبارك فيك ناس شيمينو، ربي يحفظك الاخت. Donc عندنا فيها بزاف les modèles، روبا classe top روعه بالبزاف خاوتي، والاسعار تاعها في المعقول. روبا ما شاء الله، qualité ربي يبارك، تحفة، 490 الف. هذه الاسعار ما تلقاهمش. وردها ان استطعت. 490 الف خوتي بال sac، qualité روعه، 420 الف، 420. كاين بزاف les modèles، 420 تلبس حتى ل 6 8 8 تاعها خلاص خوتي. هذه 420، هذه 490 الف بال sac تاعها روعه ما شاء الله خوتي. في الجين كاينه هكذا les couleurs، عندنا هذه ثاني فيها بزاف les modèles خوتي. الصوت واضح، الصورة واضحة ياك. قلنا des modèles ما شاء الله، دخلتنا سلعة ربي يبارك، قوة، أسعار كالعادة خاوتي ديما في المتناول ما شاء الله. هاي 490 ألف خاوتي، أنواع وأشكال. Voilà كاينة سلعة ربي يبارك ما شاء الله. هذه كامل كامل جديدة 2023، هذه السلعة اللي راح نعطيكم كامل جديدة خاوتي. كاينة هذه ثاني معها sac، مع هذا surtout ثاني. Voilà عندنا les modèles جدد تاع bébé ثاني روعة. كاين هذا شفتو، مع عندنا les modèles تحته، هذه تاع bébé مع صباط مع surtout يادرا. الاواخر والاسعار ديما كيما نقولوا هنا، ما نقولوش رخيصة وما نقولوش غالية خوتي، اسعار تاعها ça va par rapport اللي راهم يبيعوا، اسعار ما شاء الله، des modèles تحفة. ميرسي ربي يحفظك اختي. Voilà راهي هايلة، فيها des motifs ما شاء الله روعه، ربي يبارك ما شاء الله. هذه bébé تلبس من 6 mois، من شهر شهرين حتى العامين، موديلات تحفة ما شاء الله، موديلات ما شاء الله تحفة. Bébé السلام ورحمة الله. هاي معها حذاء صباط ومعها surtout تاعها كيما راهي تاع bébé، فيها des motifs ما شاء الله. عندنا ثاني هذه skaï تاع bébé، وهي في ال monde entier. هاي nouveau-né ربي يبارك تحفة ما شاء الله، ثاني monde entier. Voilà راح نزرب شوية، كاينه سلعه ما شاء الله نزرب ونعطوها لكم خاوتي. Toujours حنا فيديو صغير خفيف ظريف خاوتي، واش كاين واش ما كانش. هاي les tailles كاينه هذه ثاني موديل اللي نقدر نلحقها نجبدها، اللي ما نقدرش خاوتي من بعيد برك. هاي poupée يا ربي يبارك ما شاء الله، des modèles روعه خاوتي بالبزاف. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، رانا نتوكم سلعه ما شاء الله، نصوروا بالعقل. بارطاجيو لنا، اللي تقدر تبارطاجي، خواتاتها، la famille، les amis، les groupes، les pages. voilà خاوتي، كاينه هذه بروكا، راكم شفتوها عندنا، تحفه، ربي يبارك، غير الاواخر، موديل روعه، موديل روعه ما شاء الله. هذه هي سلعه جديدة اللي دخلناها. هذه تلبس من deux 4 6، عندنا من 6 لل 12، يعني ال 12 تاعها تلبس، الله يبارك. هاي 12 سنه، موديلات غير الاواخر خاوتي، والاسعار في المعقول. voilà، هاو les prix تاعهم راهو محطوط كامل هنا، les prix تاعها. هذه 870، تخطيم الاسعار، اسعار والله ما تسمعهم في بلاصه. Voilà، راهي فيها les couleurs كامل، معها béret و serre-tête، وكاينه اللي معها sac. ما شاء الله، موديلات تحفه، ربي يبارك، موديلات قوه، ربي يبارك، واسعار كما راكم تلاحظوا خاوتي. دوروا شوف السوق ورانا هنا. voilà، مع الشابو تاعها. كاينه هذه في ال gris، brocart معروفة خاوتي، راهي دارت ضجه سنة في السوق partout، موديلات تحفة ما شاء الله. صبر نحيو manteau تاعها تشوفوا الروبه، روبه ثاني تاعها باهيه بزاف بزاف بزاف. هاي روبه تاعها، روبه ثاني ما شاء الله، manteau تاعها ثاني قوه. voilà، هادو كامل des modèles جدد. كاين هذه robe manteau شفتوها عندنا. voilà، فيها deux couleurs. عندنا les ensembles ولاد بنات، استغفر الله، وبنات، هادو بنات. دوك نشوفوا les modèles. robe manteau راهي كاينه من 6 اشهر حتى 8 سنين، manteau cuir، وهذه فيها حتى لل 12. voilà صاحبي، هذاك شوف نجبدو من الفوق. كاين هذو ثاني les ensembles دخلوا بقوه، فيها انواع واشكال خاوتي، دوك نهبطوهم نشوفوا les modèles. voilà خاوتي، هذه قلنا 800، استغفر الله، صبروا باش ما نغلطوش في les prix. 870 الف، 870 الف، اواخر غير الاواخر. والاسعار عندنا قلنا من 200 الف حتى المليون، كل واحد يشري قدو يلبس قدو خاوتي. ان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. عادو des ensembles راكم شفتوهم، des modèles ما شاء الله. كاين les motifs تتفرق ديور، كاين les couleurs، فيها trois couleurs. السروال تاعها جاي ساموراي، زين ولا اسمه ساموراي. voilà، des modèles ربي يبارك ما شاء الله، les tailles، les couleurs، انواع واشكال خاوتي، toujours اسعار في المعقول. مرحبا بكم خاوتي. فيها trois couleurs ديور، فيها ال doré، فيها ال bleu، هذيك نجبدوها، ال beige. voilà، هادو ثاني des ensembles تحفه، ربي يبارك ما شاء الله، قوه، les tailles كامل متوفرين، les couleurs كامل. voilà، normalement فيها les prix كامل، درنا فيهم les prix خاوتي. كي تجيو تلقاو صوت 850، 850 خاوتي، ارحي، اسعار قوه، des modèles ما شاء الله. هام جاو صحاب ال partage و les j'aime. قلنا فيها هذه خاوتي مازال تلعب ما شاء الله، غادي نعطيوها لكم، بارطاجيو معنا. voilà. هذه ثاني تحفه، ربي يبارك في البوردو تاعها، classe classe. اطلقني مانيش قدك. قلنا فيها اوفيز، فيها les marques شانيل، فيها هذه ديور، فيها موديلات روعه. manteau les vestes 3 pièces، chemisier ومعها سروال. voilà، هذه يا خوتي راهي فيها بزاف، فايت 30 موديل، غير الاواخر. ها يا خوتي، كل سمانه نجيبو جديد وانتم الاولين نعطوكم. حنا تا واقع ماناش تا مواقع خوتي. على جاكم خوتنا اللي سكنوا بعاد، ناس Alger، شوفوا لنا هذو البياسات قد عندكم. حنا راهي عندنا ça va شويه. هذه خوتي ولا غربه حتى 1,050,000، 1100 بياسه، ربي يبارك ما شاء الله. ها هي، voilà، قلنا فيها هذه deuxième couleur تاعها. روبا bébé راهي دخلت بقوة خاوتي، راهي انواع واشكال، فيها بزاف les modèles. voilà، راهي بقوة خاوتنا، مرحبا بكم الناس كامل تعيد ان شاء الله. عندنا les robes هادو تاع 280، رانا زدنا حطينا منها اليوم خاوتي les couleurs كامل. عندنا هادو les ensembles classiques، عندنا les robes هادو 850 cuir، حاجة classe مع sac، تحفة فنية ما شاء الله. اعطيني صاحبي la perche نجبدو من ياه. voilà، كاين ensemble ولاد قوه، ربي يبارك، تحفه، دوك نروحوا ليه. هذه سروال تاعها يجي كلاسيك، هذه سروالها classique. voilà، قش ال bébé 5 شهور، قش bébé. عندنا des ensembles سامو، دوك نروحو ليهم. بارطاجيو برك خاوتي، سلعة الحكم باب الدار وبالاسعار اللي تقولوا نتوما. voilà، روبا راهي بقوه، les ensembles بقوه. هذه هي، نعاودوكم في live في المساء ان شاء الله. السلام عليكم.